هي اللغة العربية The English language. نيهونغو. اللغة العربية من بين كل الصفات اللي تميز البشر عن باقي المخلوقات، اللغة ممكن تكون الصفة الأغرب. على حد علمنا للآن ما في أي مخلوق يتكلم مثل بني آدم. الكثير من الحيوانات تقدر تتواصل مع بعضها بإشارات أو أصوات، لكن ما في حيوان يقدر يقص لبني جنسه عن شيء صار في الماضي أو ينقل لهم حكم ومواعظ. ما في حيوان يقدر يقول الله يرحمك يا يبا كنت رجل ذو مبادئ وعلمتنا الأدب والأخلاق. لا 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 لا، هذا الشيء بس البشر يسوونه. البعض حاول يعلم القردة والطيور كم كلمة وكم إشارة، لكن مستواهم في التواصل كان أقل من طفل صغير، واللي هو شيء يفشل لأن الأطفال عصافير الجنة. تكوين الجمل، نقل الأخبار، اختيار الكلمات، والحش الزملاء، كلها صفات خاصة بالإنسان على ما يبدو. بس ليش تختلف لغاتنا؟ هذا سؤال كلنا فكرنا فيه في وقت من الأوقات. يعني كلنا نفس الفصيلة، أدمغتنا تشتغل بنفس الطريقة، أعضاء جسمنا كلها تشتغل بنفس الطريقة، ليش ألسنتنا قررت أن تنطق حروف مختلفة في كل جزء من العالم؟ ليش مو بكل البشر يتكلمان لغة واحدة؟ علشان نقدر نتكلم عن اللغات لازم نعرف معنى اللغة أول. تعريف اللغة سهل صح؟ اللغة هي الطريقة اللي يتكلمون فيها الناس، أسماء، أفعال، جمل، كتابة وحروف، ألف باء تاء ثاء EFT. هذا اللغة صح؟ مو بالضبط، كل هالأشياء تدخل ضمن اللغة، لكنهم ما يصفون اللغة بشكل دقيق. يعني مثلا مو بكل اللغات عندها نظام كتابة مثل العربي أو الإنجليزي. احنا كناس متعلمين وغير أميين لما نفكر في اللغة يجي في بالنا شيء مثل ذا أو ذا أو ذا، لكن فعليا الكتابة تجي في مرحلة متأخرة من حياة اللغة. حاليا موجود في العالم حول 5000 لغة، تقريبا 200 منهم فقط عندهم كتابة وقراءة. فالكتابة والحروف وهالأمور الجميلة أشياء تمثل اللغة، لكنها ليست اللغة نفسها. ولا تقدر تقول ان اللغة مجرد كلمات. تقدر تمسك القاموس الانجليزي وتحفظ كل الالفاظ اللي فيه، لكن ما بتستطيع تركب جملة واحدة صحيحة وانت ما تعرف الا الكلمات. Hey! Me student water from clock. لا، اللغة كلمات وقواعد. هذا أبسط تعريف ممكن تشوفه للغة. ذهب أحمد إلى المدرسة. الكلمات ذهب أحمد مدرسة. القواعد ذهب فعل ماضي فنضيف صوت في نهاية الكلمة فتصير ذهب. أحمد هو الفاعل فنضيف صوت في نهاية الكلمة فتصير أحمد. ودام احنا متجهين إلى مكان فنضيف حرف الجر إلى. كلمة مدرسة مفعول به لكن أمامه حرف جر فنضيف صوت في نهاية الكلمة فتصير مدرستي. وبما أن احنا نعرف أي مدرسة نتكلم عنها، مدرسة الأخ أحمد، فالكلمة علم أو معرفة فنضيف التعريف أمامها فتصير المدرسة. هذه هي اللغة. الكلمات تعطينا معاني والقواعد ترتب وتعدل على الكلمات علشان نكون جمل. كل اللغات حول العالم عندها كلماتها وقواعدها الخاصة فيها. هذا شيء مو بخاص باللغة العربية. أي واحد درس لغة ثانية يعرف شلون تعلم القواعد يجيب ومو بس اللغة، لو تبي الصج حتى اللهجات بمختلفها عندها كلمات وقواعد خاصة فيها. لهجتك أنت اللي تتكلم فيها في البيت عندها قواعدها الخاصة اللي ممكن تكون مختلفة قليلا عن قواعد اللغة العربية الفصحى. ركز في كلام أهلك وبتلاحظ أن في طريقة معينة يرتبون فيها كلماتهم أثناء الحديث. وش أخبارك غير عن شخبارك غير عن شو أخبارك. نفس الجملة نفس الكلمات، لكن اختلاف القواعد يغير علاقة الكلمات ببعض. البشر مصممين بهالطريقة، ما نرمي كلمات عشوائية وندعو ربنا ان الطرف الثاني يفهم. لا، لسانك يلزمك بنظام وقواعد معينة. حتى وإن كنت ما تعرف قواعد لغتك اليومية، دماغك عنده قدرة جبارة على رصد أي خلل في الكلام. لو تسمع أحد يقول هذه سيارة رائعة مباشرة بدون تفكير بتستوعب ان في خطأ في الجملة. مخك يدري ان الصفة لازم تتبع الموصوف. الجملة لازم تكون هذه سيارة رائعة. يمكن انت ما تعرف لا الصفة او الموصوف او اي شيء من هالخرابيط اللي ذبحونا فيها في المدرسة، لكن مخك يعرف لحن اللغة. فتذكر دائما اللغة كلمات وقواعد.
الكثير من اللغات حول العالم تتشابه في كلماتها وقواعدها. خذ مثلا عندك العربية والعبرية. كلمة ذكر في العربية يقابلها زخار في العبرية، كلمة ذئب في العربية يقابلها ذئب في العبرية. لاحظت التشابه؟ هذا مو بالمثال الوحيد، اللغتين بينهم الكثير من الكلمات المتشابهة. لسان لشون، دم دم، ملك مليخ، عظم اسم، والقائمة تطول. ما يوقف التشابه هنا، حتى طريقة تكوين الكلمات في اللغتين هي نفسها. الكلمات في اللغة العربية والعبرية ومعظم اللغات الموجودة في الجزيرة العربية والعراق والشام تتبع نظام الجذور في اشتقاق الكلمات. كل لغة عندها مجموعة كلمات أساسية يسمونهم الجذور، تقدر تشتق منهم باقي كلمات اللغة. خذ عندك هالمثال في العربية، الجذر كتبة، تقدر تشتق منه الكلمات التالية: كتاب، مكتب، يكتب، كاتب، مكتوب. هذا النظام موجود في كل اللغات في المنطقة. استحالة أن يكون هذا التشابه صدفة. العرب واليهود تعرفون ايش بينهم، ما يحبون يتبادلون من بعض الأشياء. أساسا معظم هالأمور موجودة في كل واحدة من هاللغات منذ قديم الأزمان، فما نظن أنهم سارقين هالأشياء من بعض. هذا النوع من التشابه مو بس بين لغات الشرق الأوسط، الكثير من اللغات حول العالم متقاربين في الكلمات والقواعد. الأسبانية والبرتغالية، الهندية والبنغالية، التركية والأذربيجانية، الإنجليزية والجرمانية، الإنجليزية والألمانية وغيرهم الكثير. علماء اللغة لاحظوا هذا الشيء وبدأوا يدرسون ويقارنون بين اللغات المختلفة، ووصلوا إلى استنتاج اللغات بينها علاقة نسبية، بمعنى اللغات في تغير وحركة مستمرة، وهذا شيء طبيعي. يكون عندك اللغة مع الزمن تبدأ في التغير وتتفرع إلى عدة لهجات، وكل لهجة تواصل التغير إلى أن تصبح لغة مستقلة. ذي تكون اللغة الأم، وهالحلوين يكونون اللغات البنات ويصفونهم بأنهم إما أخوات أو بنات عم. الفكرة ذي تشرح التشابه العجيب الموجود بين الكثير من اللغات. سبب التشابه بين العربية والعبرية وباقي بنات عمهم هو أنهم ينحدرون من لغة واحدة كانت منتشرة في المنطقة. علماء اللغة يسمونها باللغة السامية الأم. طبعا ضروري ننبه ان اللغة السامية الأم هي لغة افتراضية استدل عليها باستنتاج منطقي. نعم لا يوجد لها نص كتابي فلا يمكن إثبات وجودها 100%، لكن هي الفرضية الأقوى حتى الآن في تفسير تقارب اللغات في المنطقة. الفكرة أن كل لغة كانت لهجة من لهجات هاللغة المنقرضة، وكانوا متحدثينهم يفهمون بعض في وقت من الأوقات، لكن اللهجات استمرت في التغير إلى أن وصلوا لمرحلة أن ما حد فيهم صار يفهم الثاني، يعني كل لهجة صارت لغة مستقلة. وهذا دورة حياة اللغة الطبيعية، لغة لهجات لغات جديدة، لغة لهجات لغات جديدة، لغة لهجات لغات جديدة. أوكي، زبدة الكلام، حط في بالك هالثلاث نقاط. اللغات تتغير مع الزمن، التغيرات تنتج عنها لهجات ولغات جديدة، اللغة تحتفظ ببعض الصفات التي ورثتها عن أسلافها، وهذا سبب تشابه الكثير من اللغات وتصنيفهم كأسر. فهمنا هذا الشيء؟ ها؟ أوكي، حلو. الآن نجي للسؤال المهم، ليش اللغة تظهر فيها لهجات وتتغير مع الزمن؟ في عدة أسباب وعمليات تؤدي لتغير اللغات وظهور اللهجات، معظمها يندرج تحت شيء يسمونه بمبدأ تقليل الجهد، واللي هو طريقة العلماء إذا بغوا يقولون بني آدم كسلان. الإنسان مخلوق كسلان بذكاء وتفوق. أي فعل يتطلب مجهود عضلي أو ذهني بيحاول يبتكر أدوات وحلول للتخلص منه. ما يبي يمشي مسافات طويلة، استأنس الحيوانات وصار يركبها. ما يبي يرفع أغراض ثقيلة، اخترع الرافعة. يحتاج يروح الحمام في نص الليل لكنه تعبان وما يبي يقوم، لا ذي للحين ما لها حل. لكن هذا البشر ما يحبون يشتغلون، وهنا يكمن السبب الرئيسي في تغير اللغات. اللسان وعضلات الحنجرة هي عضلات في النهاية، تحريكها يحتاج طاقة وجهد، فالبشر لا شعوريا يحاولون أن يقللون من الجهد والضغط عليهم طوال الوقت، ومن هنا تبدأ التغيرات وتظهر لنا لهجات ولغات جديدة. طبعا جميع العمليات والأمثلة اللي بذكرها بعد شوي ما تصير في يوم وليلة، بل هي عملية بطيئة وقد تأخذ أجيال على ما تظهر بشكل واضح في ألسنتنا. الآن بنبدأ في استعراض العمليات اللي تؤدي إلى تغيير اللغة، لكن قبل لا نبدأ ضروري نذكر التنبيه.
حسين عبد الله سيحاول طرح بعض الأمثلة على التغيرات الطارئة على اللغات وسيضطر لتقليد بعض اللهجات، وهو يدري أن تقليده غير دقيق ومثل وجهه، لكنه سيحاول أن يعامل جميع اللهجات باحترام. فرحم الله والديكم، ما يحتاج أن ترسلون له مليون رسالة عن الأخطاء التي ارتكبها في لهجاتكم، لأن الرجال يدوب يعرف ينطق كلمتين صح في لهجته الأصلية. العملية الأولى. في كل لغة في حروف أصعب من غيرهم. في اللغة العربية مثلا عندك حروف مثل القاف والكاف والثاء، وبدرجة أقل حرف الذال. هالحروف صعبين على اللسان والحنجرة. حرف القاف مثلا يخرج من أقصى نقطة في اللسان. حاول أن تنطق حرف القاف ولاحظ من وين يخرج الصوت. ق. لاحظت من وين يخرج الصوت؟ حرف الكاف شبيه فيه بعد. ك. مخارج الحروف ذي متعبة، فدائما الفم بيحاول أن يتخلص منها. مثلا دول الخليج والعراق وبعض مناطق مصر والسودان ارتخى الصوت ق إلى الصوت ق في الكثير من الكلمات، فصاروا يقولون بدال قم قم، اقعد اقعد، قلب قلب. مناطق أخرى مثل مصر ودول الشام ارتخى الصوت ق وتحول إلى همزة. قلبي بدال قلبي، قول بدال قل، ولك تقبرني بدال تقبرني. لاحظ أن الأصوات ق وأ أسهل على الحنجرة من الصوت ق. مناطق كثيرة تستبدل حرف الثاء بحرف التاء. ثوم توم، كثير كتير، ثلاثة ثلاثة، والبعض يستبدل حرف الذال بحرف الزاء. أستاذ أستاذ، لذيذ لذيذ، هذه هذه. مثال أخير على حرف الكاف. أوكي، التحول في حرف الكاف واحد من التحولات المفضلة عندي في اللغة العربية. إذا كان في كاف مكسورة كي، فكثيرا ما يرتخي الصوت إلى تش أو تا. تسمع هذا الشيء في العراق ودول الخليج ونجد بشكل واضح. مثلا لكي تتحول إلى لتش أو لتس، ثوبك يتحول إلى ثوبتش أو ثوبتس. هذا التحول قديم جدا لدرجة أن تحصل أشعار قريبة من بداية الإسلام فيها هذا التحول. لاحظ موقع لسانك وانت تنطق كل هالتحولات. الحروف المتحولة دائما يكون نطقها مشابه للحروف الأصلية، فهذا واحد من أول التغيرات اللي تصير في اللغة. الأصوات ترتخي وتتغير ومنها ينتج حروف جديدة. أحيانا الحروف تاكل بعضها أو تدغم في بعضها. إذا ركزت في كلام الناس من حولك بتلاحظ أن كلمات كثيرة تسقط منها الحروف. أوضح مثال على الإدغام اليوم هو كلمة اللي الموجودة في كثير من اللهجات العربية. في الأصل الكلمة جاية من اسمين الوصل، الذي والتي، لكن حرف اللام أكل اللي حوله وصارت الكلمة اللي. قرأت الكتاب الذي استعرته من المكتبة، تصير قريت الكتاب اللي استعرته من المكتبة. أمثلة ثانية على الإدغام هو كيف تختفي الحروف المتكررة في الكلمات. رصصت تصير رصيت، رددت رديت، مددت مديت. الإدغام عادة يظهر في الكلمات اللي يتكرر استخدامها كثيرا في الحديث اليومي. مشوار أن كل مرة تقول رددت رصصت بططت بطيت وخلاص. السؤال اللي ممكن يجي في بالك الآن هو إذا الأصوات تضغم وترتخي مع الوقت ليش ما تتلاشى اللغة؟ ليش ما صار كلامنا كله هذا ما في أسهل منها للسان؟ سؤالك ممتاز. فعلا اللغة تميل للبساطة مع الوقت، وممكن أن تتبسط لدرجة أن كل صفاتها تتلاشى، لكن الكسل البشري دائما يفاجئك كيف يؤدي إلى اختراع كلمات جديدة من دون أن نشعر. خذ عندك هالمثال، كلمة عقبال. ألف مبروك على الزواج. الله يبارك فيك، عقبالك. الكلمة موجودة عند أغلب اللهجات العربية. عقبال، عبال، عقبال. في الأصل كانت كلمتين منفصلتين، العقبة لك، لكن معظمنا ما يدرك انها كلمتين ونستخدمها اليوم ككلمة واحدة. اللي يصير هو ان غالبا الكلمتين كانت تتكرر كثيرا في افواه الناس الى ان يوم من الايام اندمجوا مع بعض. العقبة لك، العقبة لك، العقبة لك، العقبة لك، عقبالك، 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 عقبالك. خذ هالمثال الثاني، كلمة ايش. ايش تستخدم في مناطق كثيرة من العالم العربي، احيانا ينطقونها ايه في ايش تستخدم اليوم كبديل عن كلمة ماذا. ماذا تأكل تصير ايش تاكل. كلمتنا العجيبة هي دمج لكلمتين، اي وشيء. ايش تاكل المفروض تكون اي شيء تأكل. ايش في الصندوق، اي شيء في الصندوق. تبي تعرف شيء غريب؟ في نظرية تقول ان الكلمات شنو او شو يرجعون لنفس المصدر ايضا، بالتحديد يرجعون لهذا السؤال، اي شيء هو او اي شيء هو.
ما أدري عن صحة النظرية، بس تقدر تتخيل بنفسك شلون شو اشتقت من هذا السؤال. أي شيء هو، شيء هو، شيء هو، شنو شنو شو أو شيء من هالقبيل، ما أدري. بس لو تطلع هالنظرية صحيحة هذا جمال دراسة اللغويات. الكسل البشري ما يعرف حدود ودائما تظهر بسببه كلمات جديدة. فجوابا على هذا السؤال لا، اللغة ما تتلاشى لأن دائما تظهر لنا كلمات جديدة. واحدة من عادات البشر اللطيفة هو أنهم يعشقون تغيير معاني كلمات لغتهم. عط نفسك زمن كافي وفجأة الكلمات اللي تستخدمها يختلف معناها. بعض الكلمات ينعكس معناها، مثل لما يوصف الشيء الجيد بأنه رهيب أو فظيع مع أن معناهم الأصلي سلبي. أو عندك كلمة جالس أو قاعد. مو بغريب لما تسمع العربي يقول شيء مثل والله كنت قاعد أتمشى في السوق وفجأة لمحت أحمد. إذا أخذت كلامه بشكل حرفي فالجملة ما لها معنى. ما يصير أن تكون قاعد وتتمشى في نفس الوقت، لكن قاعد وجالس من الكلمات اللي تغير معناهم واستخدامهم مع الزمن. صار معناهم أقرب لكلمة أفعل أو أعمل. عموما ما نبي نكثر كلام عن كلمة قاعد، بعدين ينفتح لنا باب القواعد لأن استخدامها صار قريب من الأفعال المساعدة في اللغات الثانية آر وإز وذا بحر ما نبي نطب فيه. فهي تبي تسمع شيء يضحك؟ كلمة لغة نفسها تغير معناها مع الزمن. والله صدق لو ترجع 1400 سنة في الزمن وتمسك واحد في الشارع وتقول له أنا أتكلم اللغة العربية بطلاقة، ما بيفهم ايش قاعد تقول وممكن يختطفك ويبيعك في سوق العبيد أو يعزمك على الغداء، ما تدري، ما تعرف العرب. قديما كلمة لغة كانت تعني لهجة، فلما تسمع أحد يقول لغة تميم فهو يقصد لهجة تميم. إذا كانوا يتكلمان عن اللغة مثل ما احنا نعرفها اليوم فكانوا يستخدمون كلمة لسان، مثل ما تشوف في أكثر من موضع في القرآن. اوكي ذي شوي معقدة فيحتاج انكم تركزون. احيانا نضيف قواعد جديدة للغة من دون ما ننتبه. بدل ما اشرح لكم خل اعطيكم مثال. مرة سمعت احد يتكلم بهالطريقة: ها شباب شو نطبخ اليوم؟ عندي اختبارين في نفس اليوم ولا ادري ايش اذاكر. ايش قاعد تسوي الحين؟ طريقة السؤال ذي غريبة وما يبدو انها كانت موجودة في العربية. اللغة العربية ما فيها شيء اسمه شين السؤال. حرف الشين ما جاء من العدم. تتذكرون الكلمات المشتقة من أي شيء هو؟ إيش وشنو؟ الشين اللي هنا هي نفسها الشين اللي هناك. اللهجات اللي تستخدم الشين كأداة للسؤال غالبا كانت تسأل السؤال بهالطريقة: إيش ناكل؟ شو ناكل؟ وش ناكل؟ مع الوقت وعوامل التعرية سقطت الحروف الزائدة وبقت الشين وصارت تلتصق بالفعل. وش ناكل صارت شناكل. والآن صارت عندنا قاعدة جديدة: إذا أردت تحويل الفعل إلى سؤال أضف حرف الشين أمامه. هذا يسمونه بالتقعيد، لما الكلمة تتحول إلى قاعدة. كل اللغات حول العالم تستعير كلمات من بعض. البشر شعوب وقبائل، وحين يتعارفون أو يحتلون بعض يتبادلون من بعض كل شيء: خبرات، أفكار وكلمات. كلنا نسمع عن الكلمات العربية في اللغات الثانية ونتفاخر فيها ونقول اللغة العربية أفضل لغة. لكن ننسى أن اللغة العربية لغة حالها مثل باقي حال اللغات، تأثرت بلغات ثانية واستعارت منها الكلمات. هذا مجموعة كلمات أغلبنا يعتقد أنها عربية لكنها في الواقع مستعارة من لغات ثانية. قلم مشتقة من الكلمة اليونانية كالاموس واللي معناها قصب. فرن مأخوذة من الكلمة اللاتينية فرنس واللي معناها مخبز أو المكان الذي يصنع فيه الخبز. صراط، نعم كلمة صراط غير عربية، جاية من الكلمة اللاتينية ستراتا واللي معناها الطريق المرصوف. وعلى فكرة كلمة ستريت الإنجليزية واسترادا الإيطالية واسترادا البرتغالية كلها ترجع لنفس المصدر. تلميذ مشتقة من الكلمة العبرية لمدة واللي معناها متعلم، إذا تعرف كتاب التلمود اليهودي فهو يرجع نفس المصدر. أستاذ كلمة مشتقة من الكلمة الفارسية أستاذ واللي معناها معلم. للمزيد من الأمثلة تقدر تراجع هالكتاب أو أي مصدر. اوكي، العزلة بحد ذاتها ما تغير من اللغة لكنها تسرع من عملية التغيير بشكل كبير. في العادة من ينعزلون الناس عن بعض كل العمليات اللي تكلمنا عنهم يتضاعف مفعولهم ويشمرون عن سواعدهم ويبدأون في تغيير اللغة. اكيد لاحظت ان كل مدينة في بلدك تختلف لهجتها عن باقي المدن، صح؟
هذا يصير لأن أهل المدينة الواحدة في العادة ما يتكلمون إلا مع بعض، خصوصا في الأزمنة القديمة اللي ما كان فيها تلفون أو إنترنت أو حتى تلفزيون، والمدينة نادرا ما يزورها أحد من الخارج. من تنعزل مجموعة شوي شوي تبدأ تطرأ التغيرات على ألسنتهم. تغير في اللغة فوضوي وعشوائي، فكل مدينة تتغير لغتهم بشكل مختلف. طبعا العزلة مو بالضرورة تكون جغرافية، قد تكون العزلة اجتماعية. مو بغريب أن الفئات المختلفة من مجتمع المدينة الواحدة تتطور عندهم لهجة أو لغة خاصة فيهم. ممكن المدينة فيها مجتمعات مهنية مختلفة، فتلقى المزارعين عندهم لهجتهم الخاصة، ومجتمع الصيادين عندهم لهجة خاصة فيهم. أو ممكن يكون في طوائف دينية أو عرقية أو سياسية متعددة، وهالحلوين ما يحبون بعض فما يتخالطان أو يتزوجان أو يحتكون مع بعض، فتظهر لكل منهم لهجة ولغة خاصة فيهم. باختصار، كل ما انعزلت مجموعة أكثر كل ما تغيرت لغتهم بشكل أكبر. معلومة فلة، أحيانا تسمع البعض يقول أوه اللغة العربية أصعب لغة في العالم، وهذا الكلام أبدا مو بصحيح. أصعب لغات العالم هي لغات الشعوب شديدة العزلة. لما تحصل جماعة عايشين وسط الجبال ولهم مئات السنين ما احتكوا مع أحد، تقدر تضمن أن لغتهم أعقد من سماعات جوالك لما تطلعها من جيب. لغتهم في العادة تكون مختلفة جدا عن أي لغة ثانية، لدرجة أن تعلمها يكون كابوس لأي أحد من الخارج. اللغات الشائعة مثل العربية والإنجليزية يقل مستوى تعقيدهم مع ازدياد عدد متحدثينهم، لأن عدد كبير من الناس يتعلمونهم ومو بالكل يعرف يضبط قواعدهم، وهالناس يخالطون المتحدثين الأصليين، والأخوان يتأثران ببعض، فينزل مستوى صعوبة اللغة بشكل عام. الخلاصة، كل هالعمليات والعوامل تنحت اللغة وتغير فيها مع الزمن. إذا كان التغيير بسيط يصير عندنا لهجة، لكن إذا اللهجة استمرت في التغير لدرجة أن متحدثين اللغة الأصلية ما عادوا يفهمونها، ينتج لنا لغة جديدة. ومن هنا نجي للسؤال المهم: هالعوامل والعمليات اللي سمعتها لا يمكن إيقافها مهما حاولت. كل لغة في العالم مصيرها التغيير. بني آدم بيظل يحاول أن يقلل من الجهد الذي يبذله ويختصر في الكلام، بيلتقي مع شعوب أخرى وبيتعلم ويستعير منها، أو قد ينعزل وتبدأ تتكون لغتها الخاصة. اللهجات اللي تسمعها من حولك هي في الواقع في طريقها للتحول إلى لغات جديدة، لكن هل بيكتمل هذا التحول أو لا؟ الله العالم. ممكن يكون هذا الشيء محبط بالنسبة لك. لغتك جميلة، حرام تختفي وتندثر. ما في أي طريقة نقدر نحميها. في شيء واحد بس ممكن يساعد في حفظ اللغة: القراءة والكتابة. عبر التاريخ اللغات اللي وضع لها نظام كتابي دونت قواعدها، علم الناس خصوصا الأطفال كيف تقرأ وتكتب، هي اللغات التي صمدت. مع القراءة والكتابة الناس يصير عندها تصور عن الشكل الصحيح للغة، وهذا يحد من تغييرها. لكن خل في بالك، القراءة والكتابة تبطئ التغيير لكنها ما توقفه. اللغة الحقيقية هي الموجودة في الأفواه، مو بالمكتوب على الورق، والأفواه دائما تتغير وتتغير معاها اللغة. لو صارت معجزة ورجع كل الناس إلى لغتهم بحلتها الأصلية، بعد كم جيل تظهر لنا لهجات جديدة، وهذا شيء لا يمكن مقاومته. اللغات الوحيدة اللي ما تتغير هي اللغات المنقرضة، اللغات اللي هجرها أصحابها ومات كل من يتكلمها. موجودة ومحفوظة في الكتب، ما تتغير ولا يضاف عليها شيء، وما حد يتكلمها. لكن قبل لا يغمرك الحزن على حال لغتك، حط في بالك هذا الشيء: التغير والزيادة دليل أن اللغة ما زالت حية، ما زالت مستخدمة وتتناقل من جيل إلى جيل، ما زالت مرغوبة. التغيير ليس بالضرورة تشويها للغة، بل قد يكون سبب استمرارها.